بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ايثما غسويثما ماني ما تجيم كاين كورة مكان قنعقب داكيكم عاود جديد نهار ان شاء الله كنقدم جنا غوسيت ان شاء الله عاود جديد ان شاء الله. يمكن وزماكم اول مرة يمكن تزم في يوتيوب لا غوسيتا قناة بودنجال. السلام عليكم حبيباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ندير معكم واحد الوصفه ديال البودنجال. بسم الله نبدا المقادير ندمر المقادير من تاوي من هي. حنايا غادي يقول الشيف ديالنا المقادير. يلا على بركه. بسم الله. الزيت مزيارو تقدني زيت البلديه، غنوضع مايزينا، غنوضع غارن، طحين، غنوضع الطوماطيش لاصوص، طوماط، غنوضع غا الشفاي، حليب، غنوضع الكفته، شعرين كفته، شويه د الكفته، غنوضع متجارين، جوج البيضات، غنوضع غامو داكم مني بودنجال باركان قص داري دوندا. عندنا بودنجال، الزيت اسمراتش، الزيت يعني لوسيور عاديه. هذا العطريه هذا القرفه السكين الجبير هذا الخرقوم هذا المكايمون صافي هذا الملاح مليحه. هذا نيتين سميد موين، هذا نيتين ايجن خيزو، واحد خيزو، ايجن طوماطيش، واحد مطيشه، ايجن تفلفتش، فليفله، ايجن طبسطش، واحد بصله، هادشي عجن مع قنوس شويه معكنوس. وهاد الخضر اللي عندي هنايا مقطعين اطراف صغيره كما كتشوفوا. المهم واخا ان شاء الله راح نبدا مغازس نقي منايا ان شاء الله. قشو من شعر عافية دام زكارو غنسير بالمقلة نغنيتين هو هذا المقله. اسنق الزيت، شعل البوطه وكيدير زيت البلديه، زيت العود. انجد حماش حاجه الزيت نخليوها تسخن شويه. قشكو مزيان تيحمى الزيت الني هاد كثير على زيت داير بصر هاسي غليتين. هيا سخنت الزيت اللي دار الشيف ديالنا. دابا غيدير البصيله حتى تسخن الزيت عاد ترميو البصل وتشحروها بهذيك الزويته. خاص نداخل الزوني عاود كياس وخيزو خاص حتى الزيت الخضر خاص حتى الزيت باش توا دغيا فهمنا لا توالي قطعوها اطراف صغيره قلكم باش دغيا طيب. خاص دير الفلفل عواد، فليفله، ثانيه الشي عجبني عاد خاصك الطوماطيش هذا عطولانيتين غاي. غنخليو هذا الشيء يتشحر شويه عاد نديرو المطيشه هي الاخير، هي في الاخير. دابا غادي تصير بيشاميل. دابا غادي لنا البيشاميل. حط شويه لتر شفاي عندنا لتر د الحليب. داود تقول لتر يكمل ولكن قيمة شي حاجة خاصها نوروها. دابا يزيد عليها شويه لحقاش هذاك الحكد العبر اللي عندنا ما فيش لترو كامل. لترو قل شي كاس هيداك الربع هيداك هو غادي يزيد. المهم لترو د الحليب قلبكم. فوالا هي لتر شفاي مغزر ممية. الجغا شفايني عليه حماء الجغماني عليه شحار يما لا. خليو هاد الخضره تشحر مزيان والحليب عاوتاني يسخن بشويه. خو هذا قد غيت من ماكسيموم يجي 7 دقائق هذا هو غير الا قص حتى الزيت يما لا قد غيت من قال لكم 7 دقائق صافي الخضره غير كطيب لحقاش مقطعه اطراف صغيره وانتوما كتشوفوا كيفاش. هاد كسيرنا ما سيدي غزال داكي مغاس كاع بيشاميل كغليت رو شفاي ومن بعد كسرت شي حاجه هو مان هاكم راه مغاس كيما بيشاميل.
قال لكم احنا غنمشيو نوريكم البيشاميل كي كيدير لها. امو غير بدا شي حاجه هو مان يطبق دوح نسيت في ناس شويه د الماء داروا في هذاك الحك. شحال قعر كاسه مزيان. عاملين شي كاسه مزيان ولا كاسه قالكم مزيان كاس اللي كتشربوا فيه اتاي، كاس العنبه. ليتروني شفاي غانيتين الجح حتى اللي هو من مي غيوا وشفايا ومن بعد هذا عقب غوا مانا هاد السيريج نتغن جاي دوز زكن نمو غاسقان لينا المايزينا ادخلت غاكيس. قال لكم كاس د العلبه ديال الماء بارد، نديروا فيه شي معلقه كبيره د مايزينا ونص هذوك الماء، ويخويه يمكن على هذاك الحليب ياك من اطفال، ويخويه على يخلطوا مزيان باش ما يديرش الحبيبات في هذيك الماء، وعاد يخويه على الحليب. الحليب اللي يكون ساخن يعني من الاول دارو صافي دافي. واش جعل الملح يخوضها في الثوم شي الملح المليحه والخضره. وغادي نسير عطريا الناس مش على عطريا علينا توجد. هو كيدير التوابل. ماشي بزاف قال لي تسوق شي بزاف قد زار ما يديك غاساميه اهو من غير كاز بزاف العطريه قالوا تسوق شي بزاف. قال لكم ديروا غير شويه. قد تفوت شي حاجه وتفوت شي بزاف. خرقوم وسكينجبير والكمون والقرفه. امو زعما 100 لوخا خاص ندير الطوماطيش ني زيد ديال غير 4 دقائق خاص ندير الطوماطيش ني امو زعما 100 في هاد 4 دقائق ارمي هذيك المطيشه باش يتشحروا كاملين. خاص تقصر القزبورينو نقصبو مع الناس مع الكنوس ياك ديال معكنوس ماشي قزبور. ناخذ 8 100 بس يجي 4 دقائق من هي نزيدو له واحد 4 دقائق هيداك صافي. هاكاي سي محمد يقولكم دني شي حقا كريم فريش وكريم فريش ضروري ثانيتي زي ما لا تواري ضروري دانيتي ما يقال خوها نيت كماس ايش نتغنجي طم قران الكريم فريش ايش تنوى. قال لكم ضروري في هاد الخضره دير واحد معلقه كبيره ديال الناطا يعني القيش دا الطريه يعني كريم فريش. ايش نتغنجي هو ايش نتغنجي المغا واحد معلقه كبيره. القيش دا الطريه واحد المعلقه. خاصك شي حاجه لاصوص دانيتين طوماطيش ومغزارين 100 ونديرو لاصوص طوماط المخاور قوة دائما متجابش هو بزاف لان توالي تكسماس كلشي من داك النفع كيما لدا تسني مشي بزاف خوها دائما. قال لكم ما تخليوش الخضره طيب بزاف ما تزولوش هذيك النكهه اللي فيها.
باقا هنايا واخا خاص ندغ الكفته تاين كاروت. دابا غيدير الكفته. مسامية موزقة ونشاف فاق نتامية. خلط نطيق ماني كلشي مية. ها ما فوق زعما مية فاق كلشي خلط مليح مية. خلطوا كلشي مزيان قال لكم ومعكوها هيدا الفرشيطه ولا شي معلقه خشبيه ولا ما خصك تخلطها خوها مليح. اما غزال ميات راكم تعجب ان شاء الله ديجا الطريقه لا مليحه مليحه. داك غير حاجه تنفع داك ماشي حاجه تنفع. هاك شوما مغزال خلطت مليح زعما مغزال خلط كلشي مليح. هاك خلط كلشي مليح زعما كلشي تفصل الكفتان ديالك. داكشي بوينه هنيك موس نينه هنا المهم فسقت كلشي. ما خصكم تفصلوا الكفته تقمت شي حاجه كوامان قمت شي حاجه كوامان ومن بعد كسنتيت باش يكون تبقى نفسغها مية زي ما تفصلوا داكشي بولا مني. ناقش هذا نيتين انا نقلوها غوانيتين بشاميل مغزل ما ميق واش فينا. وما كما كتشوفوا الحليب الحليب صافي سخان مزيان. دابا يمشي يدير مايزينا. هاكا داكشي عمركم مني داكشي يضن جاي معلقه كبيره د مايزينا دوزكن ونص. مغزل مية تحاولها مي كوامان هي مغزل. احسن طريقه دغيا ديال البيشاميل مية مغزل. هاكا خلط كلشي صافي. خليكم ديروها هذه احسن طريقه دغيا دغيا ما تكملي شكون بعيد باقي بين شكون بعيد حاول مية. ها صافي جاهز شي حاجه مليح. سير دوانيتين مية حواضر مع التحريك المستمر. ناقشو مية تحاول حركة مية كاع شي حاجه نقشفها شي حاجه نقيتوها. كيدير شويه د القريفان كما كتشوفوا غير شويه قلبكم مع التحريك. هاكشكم زيغير مواسقان بشاميلني ولكن بشاميل غير استعمل غدانيتين وتجيبو بشاميلني يجير قران بشاميل ليكيد ميمي داكم مني غماس داغن جاي دوزكن باش بشاميل راه حدا جغلات حدا جغ بشاميل ليكيد زعما غيا ليكيد امية. هو ما بغاش البشاميل تكون قاصحه قال لكم غير معلقه كبيره ديال مايزينا ونص بركه. المهم عندها ماشي 2 طن جايين ما تفوتوش 2 المعالق مثلا صافي ماكسيموم 2 طن جايين. المهم ليكيد اموغ زعما مياه. هو بغى بشاميل تكون جاريه شويه ما قاصحاش صافي. المهم نعقبلوك ان شاء الله نكمل الطريقه ان شاء الله. شوف ديك البشاميل المهم قمري راكم البشاميل خصها ديري شي دقيق خصها ديري شي حاجه ليكيد اما لا نعاود ماني باش تفهم النيشان. واخا تكسير الزيت المقلايه هاك صار الزيت تجمرات كما كتشوفوا كيدير الزيت. هاد الزرجيته تحمى مليح نخليوها تسخن مزيان. هاد سغدانيتين هاد كسرنين متجارينا يدير 2 البيضات كما كتشوفوا ومن بعد نخاوضها هسه شي حاجه مليح دانيتين متجاريني. نديرو لها شويه د الملحه والبيض نخاوض مليح متجاريني نخدمو مزيان البيض. هاكش خاوض غير متجاريني روح ديس غابود نجاني صغير مليح
هو كيدير الملحه البودنجال كما كتشوفوا ها نتوما. قد قاس مليح كلشي بودنجالة. من غير غنيتي ها هاد السربوط نجرة مغزى المامية. هاخد السريم نجيبو الجرة مياه زكوارن كيديروا في الطحين زكوارن هاديك غداك المتجارين يديروا في البيض المتجارين هادي زلا السميده السميدة ديريكت ابخي تقاس المياه مغزى المياه تلقى خوخني كي الزيت هتسنى كي الزيت تا تحمى ماشي الزيت. هيدا ابخي كيديروا في الزيت حتى تسخن مزيان قال لكم. ها شكون بدا يقلي غمانية مغزى المياه هو بدا كيقلى كما كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا منين قلاه داك البودنجان. نقوم كاع قلي غير بودنجالة معتاد كما كلشي ان شاء الله. هذا رغم دعقباكم رغم غاسكرا كارو الطريقة ينس مبقاش نساليو القلي ونرجعوا لعندكم ان شاء الله. هاكشكم بسم الله ما زيك مرا كلشي ملايني هاكشكم قلي ملايني مغزى مامية هاكش قلي كلشي ملايا وخا نفس الطريقة لازم واسناك باش نكمل مغزى مامية ها كسير ديج نطاو تا هو نيمو ما تا هو نيمو ما خصك ما راكم كيدا يا شاج منتيكا 100 سنتين شو دا يا سمنتيكا وخا كسيرينا تا مغزى مامية انا حنقول الطريقة نمواز صغير فما لا. هانتوما كتشوفوا حبيباتي الطاوة ها هي كما كتشوفوا دهناها بالزبده ودابا غتشوفوا الطريقه كيفاش غايدير. هاديك السير نسا مغزى مامية غاسيرينا تا كيهز واحد البودنجال كيدير عليها لاصوص كما كتشوفوا مامية هاد السيس غدا هاد السير تنضي تعاود الثانيه كذلك ثانية كذلك مامية تلقي غاسا اخشمي بالنير فهمت دوالي من الفوق. هانتوما كتشوفوا الطريقه وغير هيدا في الطبيس البركه عليا. ها بيا ها مغزى اخشمي بالنير ها مامية راه انا حويسنا نعاود غاد غاز من يتا وينو هاد الشيء هاديك سنورمال انا عاصني كلشي يعني طريقة الزمدة هي طريقة انستغرامية. ايوا نتمنى يسمح لنا يسمح سي ربي العالمين وقال راكم تعاود اتوالد راكم داغي ولا مساكن قد الدنيا تعيشن وغاسني ناخلي ذا القزور دائما نتحاول نتفكر كاع ثماثنا غير ما غاتجي والو هذا تحاول يتعاون يثماس اللي تجاني الاقربون مزهوره اما لا المهم الاقربون غاسنا يعاون الجيران يمدوكار ونيزمان هذيك شي حاجه تما يعاون سوا خلي سوا هو المهم زيما اما لا. هاد الثانيه كما كتشوفوا. المهم هيدا حتى يسالي وحنا معاكم ان شاء الله. هاكشهم موازية زعما هاكش موازية عما خثنت على حسب الطبقة ثمية مغزى مية روخا الناس البيشاميل نيغرنيش هاكشهم بيشاميل نيغاكم ويتريشي يقسع ليكيد ماشي ليكيد بزاف المهم واخاكم نيغني وهاد ديمنا يتغن جايين ها اسني كاع مية. دابا يمشي يدير لها البيشاميل.
وراه الفران راه كيسخنو، شعل الفران. الفران قاسي حمية المهم 180 درجة الحرارة. وديت الزهرة مي غدارها وديت زهرة من الفوق ومن التحت على 100 درجات، 180 درجة. وما انتما كتشوفوا كيفاش. ميميكم نغلي كيد هامني باش البشاميل تمشي نديكور المليح ملي غادي في الزفران. كما زعما 100 ها هي قتاه واخا اسنق كيسو ودابا يدير لا فروماج. ما راه موتزاريلا كما موتزاريلا ما راه والو كما سمو خصم كيسو. ها كيسو يا زيونا سبحان فريد غادي اسكن المليح زيونا سبحان. هاكم نمرة طفالين ستة وكاروخ. تمام الماكلة تسمى قشكومة كيسو كمرخ وخا ديك كفاران. دابا يدخلها الفران فوقاش نساليوها نحن معكم. اخشكم يثما واخا كسقيت كفاران اخشكم موخ كاون كارو زعما اخشكم تحمى واخا نعمل سيدي بن عميل التي استس خميسة هذه بدا الماكلة. نتمنى ان شاء الله لكم يعجب مانيا ان شاء الله. احنا حبيباتي هي الوصفه ديالنا كي جات غزاله كتشهي، واسمحوا لينا في العذاب. المهم يثما حنا نتمنى ان شاء الله لكم تعجب الوصفه ان شاء الله. هذيك البدايه ديالكم تقدموا ان شاء الله. ايوا تتوم شي ندعم نص لايك ان شاء الله. اشي فيديو نضي ان شاء الله. هذا السلام عليكم. الى وصفه اخرى ان شاء الله.